بسم الله الرحمن الرحيم. طيب احنا كنا وقفنا المره اللي فاتت، كانت اخر حاجه كانت عند المالتي سموك ديتكتور. تمام. دلوقتي هنتكلم على الجاز ديتكتور. الجاز ديتكتور ده برضو هو عباره عن جاز ديتكتور، بس بيبقى الديتكتور ده يعني جايب كنترول بانل معاه، او هو ديتكتور خاص، هو اوريدي بيديتكت نوع من انواع الغاز على حسب. مثلا في المستشفيات مثلا بيقول لك احنا محتاجين ان احنا عندنا مثلا جاز، ايه انواع الجاز اللي عندكم؟ ممكن نقول عندي اكسجين، عندي مثلا هيدروجين، عندي كلوراين. فبيجيب الديتكتورز ده بيديتكت الحاجات اللي هي موجوده عنده، وبعد كده ببتدي اخد انا من الديتكتورز ده الانترفيس بس معايا في حاله وجود اي تسريب في الغاز، لكن ما بيديني كسوبرفايزر عندي على لوحه الكنترول، على لوحه الفرق الارم، لكن ما بيعملش الارم في المبنى، لان ده مش حريق، ده مش حريق واضح، ده ممكن يكون تسريب في الغاز. فخلاص هو بس بيدي الراجل ده، السوبرفايزر اللي قاعد ده، ان في تكير دلوقتي، في الارم عندك دلوقتي، خد بالك ان في تسريب في الغاز موجود، بس لكن باخدها كسوبرفايزر عندي في لوحه الايه، في لوحه الكنترول بانل. في عندي برضو الاير سامبلنج تايب ديتكتور. احنا قلنا قبل كده ان مش كل انواع يعني مثلا في اماكن ما بعرفش اركب فيها السموك ديتكتور، زي مثلا الاماكن اللي فيها هواء شديد، مثلا اماكن فيها ارتفاعات عاليه، اماكن السقف فيها مش منتظم بشكل غير طبيعي، مش عارف اركب ديتكتور فين. اماكن مثلا عندي زي مثلا موضوع المطارات، زي مثلا المتاحف ما اقدرش اركب ديتكتور، هيبوظ الشكل وارتفاعاته عاليه، وفي اشكال كتيره، وفي ابو فيها، وفيها رسوم، وفي حاجات من دي ما اقدرش اركب فيه. وبرضو عندي في الداتا سنتر عندي تحت ريزد فلور، بيكون بقدر بركب انا الكراك يونت اللي هي بتاعت الهواء، التكييفات، بيبقى الهواء شديد جدا، فاي ديتكتور عادي مش هيديتكت الايه، مش هيقدر يديتكت السموك لو حصل سموك. فالاير سامبلنج ده بياخد سامبل من الهواء، هو عباره عن البانل اللي انتم شايفينها ديت. البانل دي طالع منها مجموعه من المواسير، المواسير دي فيها هولز، الهولز ديت هي تعتبر زي الديتكتور، فبيسحب سامبل من الهواء اللي موجود ده، وبيخش هنا على اللوحه ديت. اللوحه دي فيها اوريدي، فيها فانه بتسحب، وفيها كمان سموك ديتكتور جواها، هاي تكنولوجي سموك ديتكتور، بياخد وبيفلتر الهواء ده كله، بيطلع اذا كانت فيها الارم ولا ما فيهاش الارم. وبعدين ده كمان ده بيدي يعني هاي، يعني ده هاي سنسيتيفيتي، يعني اقدر ان انا لو في الديتكتور العادي مثلا السنسيتيفيتي بتاعته 0.2، ده ممكن يبقى 0.15، 0.12، 0.1. تمام. عندي يعني بيديني اكتر من ليفل من الالارم قبل الالارم العادي زي بتاع المبنى العادي. فممكن اديتكت مثلا اذا كانت في يا دوبك حاجه بسيطه، وبعد كده الاعلى، وبعد كده الاعلى لغايه ما اوصل لغايه ما اوصل للديتكتور بتاع الديتكتور نفسه. عندي برضو هنا الفليم ديتكتور او الراديانت، ده بينقسم للفليم او السبارك، ده بيركب فيه الباور ستيشن، او في الحاجات اللي الاويل اند جاز ده بيركب، او الدور. فده عباره عن انه بيشتغل بالالترا فايولت وانفراريد، بيبقى ليه بيم معينه بيتوجه على المحطه، او على الجنريتورز الموجوده، او على الاويل اند جاز، او مواسير فيها غاز، في اي شيء، بيديتكت اي، يا دوبك الفليم، اي فليم، وده الريسبونس بتاعه عالي جدا، بحيث ان انا وبيغطي مساحه كبيره. فالديتكتور العادي ما اقدرش اشتغل فيه في الاول دور، ولا حتى الاير سامبلنج او الدور، ولا الهيت ولا السموك اقدر اشتغل بيهم او الدور. فاقدر بده اقدر اشتغل او الدور، اقدر اراقب مثلا زي ما قلت لكم ده مصنع او هانجر كامل، او اي شيء شغاله وفيها، او مجموعه مثلا اسطوانات فيها مثلا غاز مثلا معين، او اي شيء، بحيث ان اي سبارك بيحصل، اي فليم بيحصل بسيط، بيقدر يديتكته. وكمان بشتغل معاه كمان ان هو بيعمل عمليه اطفاء، بحيث ان انا يعني ما بينتظرش لما، لان بمجرد ما بيحصل شراره بسيطه ممكن الدنيا تنفجر بسرعه. وده الريسبونس بتاعه عالي جدا. تمام. عندي بعد كده كمان الليزر ديتكتور. الليزر ديتكتور ده هو زي هو الادريسبل العادي، سموك ديتكتور ادريسبل، بس بالليزر. يعني احنا اتكلمنا قبل كده ان قلنا ان الديتكتور العادي فيه، هنرجع تاني للديتكتور هنا العادي اهوت، فيه في هنا ده ليد ترانسميتر وريسيفر. تمام. بس ده ليد مش ليزر، ليد عادي. تمام. طيب، فطبعا بيحتاج ان يكون حجم الجزيئات بتاعه الدخان كبير عشان يقدر ان هو تفصل ما بين الترانسميتر والريسيفر، لكن ده بيشتغل ليزر. فالليزر ده بيبقى الاكيورسي بتاعته عاليه جدا، والسيتي بتاعته عاليه جدا عن الديتكتور العادي.
تمام. وكمان بيقلل لي الفولس الارم اللي ممكن تحصل، بس ده غالي ومش طبعا بيستخدم في كل الاماكن. زي ما بقول لك بنحط في الاماكن على حسب الايه على حسب ايه الاماكن اللي احنا بنقول الكوست بتاعه برضو غالي. تمام. بس هنا بيتكلم، هنا بيقول لك ان increase sensitivity and reduce installation cost of the new laser detection عن الايه الاسبريشن ديتكتور. ماشي، بس هو برضو الديتكتور ده بيديتكت منطقه معينه. الاسبريشن بيقدر يلف وبينزل تحت بينزل تحت الريزد فلور، لانه بيبقى ماشي بمجموعه من المواسير ممكن تغطي غرفه بحالها بواحد بس، ده يغطي غرفه او غرفتين، لكن ده هيغطي الاريا بتاعته زيها زي الايه زي السموك ديتكتور العادي. طيب، عندي بعد كده البيم ديتكتور. البيم ديتكتور عباره عن ترانسميتر وريسيفر. ممكن تقدر برضه في المطارات او في الحاجات اللي ارتفاعاتها عالي، ممكن تقدر مسافه بين الترانسميتر والريسيفر من 10 متر ل 100 متر، يعني بين الترانسميتر والريسيفر زي مثلا هانجر كبير. الهانجر ده مش عارف اركب فيه ديتكتور، وديتكتور عالي. تاني حاجه برضه هنا هنتكلم عليها بعدين، الموضوع الدخان دلوقتي اللي بيطلع. الدخان لما بيطلع هنا، لو السموك ديتكتور راكب وليكن ده السقف، هنا بعد فتره معينه، بعد ارتفاع معين، السموك نفسه ما بيفضلش يطلع في اتجاه راسي. ليه؟ نتيجه سخونه الهواء هنا، او نتيجه اذا كان في لايتنج هنا، او في اي شيء، او في اير كونديشن هنا موجود، بيبتدي يمشي في اتجاه افقي، وبالتالي ما بيطلعش لغايه السموك ديتكتور. تمام. وبالتالي كده حتى لو في سموك ديتكتور مش هيسنس بيه. فالقصه مش قصه هو على ارتفاع كام، او ممكن 5، في ناس بتقول لك على ارتفاع 8 متر او 9 متر بركب بيم، لكن 8 متر بركب سموك ديتكتور. بس 8 متر اصلا، هل بقى دلوقتي 8 متر هل ما فيش اي هنا هوت اير؟ لان لو في هوت اير حتى لو عند 6 متر او 7 متر مش هيطلع للديتكتور نفسه، وبالتالي مش هيوصل للديتكتور ومش هيسنس باي شيء. تاني حاجه برضو اتكلمنا موضوع اللي هي الاكسسبيلتي. ان انا دلوقتي عندي لو ركبت سموك ديتكتور على ارتفاع 8 متر، هل اعرف اوصل له في حاله الصيانه؟ هل لو انا دلوقتي عندي دلوقتي مثلا صيانه هعرف اوصل له ولا لا؟ تمام. طيب، فانا بركب البيم ديتكتور هنا بحيث ان هو يغطي لي منطقه كبيره، وبيركب برضه في اماكن انا ما اقدرش اركب فيها بالذات في الارتفاعات بتاعه السيلينج لما يكون في ارتفاعات عاليه شويه. طيب، في عندي هنا برضه في حاجه اسمها الدكت سموك ديتكتور. الدكت سموك ديتكتور كله لو حد اشتغل في المكان، مكان الاي اتش يو والحاجات دي كلها، فبنركب على الدكت بتاع التكييف نفسه اسمه دكت سموك ديتكتور. الدكت سموك ديتكتور هو سموك ديتكتور عادي جدا، بس انا ما اقدرش اركبه جوه المكنه. فعشان كده بيركب هنا في تيوب، هنا طلع تو تيوب بتخش جوه الدكت بتاع التكييف نفسه، وبياخدوا سامبل الهواء وبيعدوه على الديتكتور ده. هو ديتكتور عادي جدا، بس انا ما اقدرش اركبه جوه المكنه نفسها لان برضه سرعه الهواء عاليه جدا جوه. فانا بس باخد سامبل من خلال التيوب ديت، سامبل من الهواء ده بيخش هنا وبيطلع مني تاني، وبشوف دلوقتي اذا كانت في حريق فيها ولا لا. طيب، بعد كده هنخش على الايه الفار الارم بانل نفسها، الانتليجنت فار الارم كنترول بانل. قلنا دلوقتي الفار الارم الفار الارم انتليجنت فار الارم سيستم نفسه بيحتوي على كنترول بانل، وبيحتوي عندي على الادريسابل ديتكتور، وعندي كل الادريسابل ديتكتور، وعندي الكول بوينت اللي هو النور بريك جلاس، والمونيتور موديول، والزون مونيتور موديول، وعندي في حاجه اسمها فولت ايزوليتور، وعندي كمان في اللي هو الفاير فايتر تليفون ده. الفاير فايتر تليفون ده في حاله ان مثلا الدفاع المدني بيدخل، فطبعا بيبقى عايز يتكلم ما بين راجل مثلا بيبقى موجود في غرفه الكنترول وواحد تاني طلع على السلم، فهيتكلموا مع بعض ازاي؟ ممكن ما يكونش فيه اساسا شبكه التليفونات اللي موجوده مش محميه، لان الكابلات بتاعتها مش لايف سيفتي. فبستخدم نظام الفاير الارم بحاجه اسمها التو واي كوميونيكيشن سيستم، اللي هو الامرجنسي. بتواصل ما بين لوحه الكنترول بانل بالتليفون. التليفونات دي جاكات موجوده في كل المناطق، بحيث ان الراجل بيطلع كل دور مع السماعه في التليفون، بيدخلها في الجاك وبيتكلم: انا وصلت للدور كذا وفي مشكله، لا تمام، الدور الثاني متامن، الدور الثالث متامن، الرابع متامن. الحاجات دي بالذات بتستخدم في الهاي رايزر بيلدينج المباني اللي ارتفاعاتها عاليه، لان بتبقى موضوع الاخلاء فيها بيبقى موضوع صعب شويه. تمام. ديت المجمل العام بتاع لوحه كسيستم فاير الارم كنترول سيستم الكام. ادي لوحه الفاير الارم كنترول بانل. ده عندي هنا ادي دول مجموعه من الديتكتورز اهمت راكبين، ومعاهم ادي بريك جلاس، وادي داكت سموك ديتكتور باللوب بتاعتي. تمام. وراكب وادي كنترول موديول ومونيتور موديول، والاخر بعدين كمان وادي فوتو الكتريكال وايونيزيشن ديتكتور، والاخر بيرجعوا للوحه، فبيمشوا عن طريق لوب. اما الفاير الارم اللي هي الكونفرشن بتمشي عن طريق زون، يبقى الكابل رايح ومش راجع تاني، رايح في اتجاه واحد، لكن هنا الكابل رايح في اتجاه وراجع من الاتجاه التاني. ليه؟
بحيث انه لو انقطع من الاتجاه ده بيكون شغال من الاتجاه التاني. ده معنى اللوب. يعني بمعنى اخر، ان لو حصل كده قطع في الكابل من النقطه دي كده، خلاص المجموعه ديت انا مش هشوفهم. طب بقيه المجموعه دي هتروح فين؟ بقيه المجموعه دي هتمشي كده اهو وتوصل من اليمه التانيه، وبالتالي ان لسه اتصالها والباور بتاعها جاي من لوحه الكنترول بانل اللي موجود عندي. تمام. ديت معنى اللوب. طيب انا عادي برضو عندي هنا ب... بطلع من اللوحه دي برضو بمجموعه اللي هي بنطلع بيها على الفاير فايتر تليفون. وبنطلع برضو هنا بالاستروب عندي اهوت، الاستروب عندي تمام، والسبيكر اللي بتخش على واحد اوديو هنا خارجيه او باور سبلاي، بيطلع بيغذي مجموعه الايه السبيكر ومجموعه الاستروب. في عندي هنا الورك ستيشنز اللي بتبقى واصله على اللوحه نفسها، بحيث انها بتدي لي كل الارم بيحصل او كل ايفنت بيحصل بيديني هنا لوج. وساعات كمان بعمل لها جرافيك للمبنى نفسه، بجيب الاوتوكاد نفسه بتاع المبنى، ببتدي احط خريطه المبنى هنا، بحيث ان كمان ان مثلا بقى برسم الدور الاول والدور الثاني والدور الثالث، اي ديتكتور من اي غرفه بيجي لي مباشره، يعني ايه بيديني الارم وبيديني مكانه كمان على الايه على الكمبيوتر، مكانه بالاوتوكاد او مكانه بالشكل اللي انت رسمته عليه. ودي البرينتر ديت اللي هي الايفنت برينتر دي اي الارم بيحصل هنا بتروح جايه مطبوعه مباشره. اي الارم بيحصل بيطبع، عشان بيطبع الحدث في وقته، عشان برجع للهيستوري، ده الارم حصل كذا والراجل راح شافه وعمل له فولت وعمل له ريست الساعه كذا. فبيبقى عندي الهيستوري دي موجوده باستمرار جوه، غير ما هي موجوده هنا كمان في الايه الكنترول بانل. طبعا احنا في ناس ممكن، يعني احنا بنتكلم بالشكل العام ده، بس بعد كده ان شاء الله المفروض بنشرح كل وظيفه كل حاجه على من دي حاجة. بس انا عايزكم تعرفوا بس من ادي الكنترول بانل. كنترول بانل ادي اللوب بتاعي شايل مجموعه من التكتور اللي احنا اتفقنا واتكلمنا عليهم من شويه، اللي هو بقى السموك والهيت، وممكن يبقى فيه بيم، وممكن يبقى فيه كل انواع الديتكتور والاير سامبلنج والحاجات دي كلها. وبيرجع هنا. طبعا احنا اتفقنا ان في حاجات واصله على اللوب مباشره زي الهيت والسموك، وفي حاجات ما بتبقاش واصله على اللوب مباشره زي الراديانت وزي الجاز ديتكتور والاير سامبلنج. تمام. لكن بقيه الحاجات كلها اللي واصله على اللوب واصله على اللوب. اما الثانيه باخدها عن طريق مين؟ عن طريق المونيتور موديول، واحد من دول بوصل عليه الاير سامبلنج، واحد من دول بوصل عليه الجاز ديتكتور. اي حاجه بتحصل ده جزء من اللوب، فبياخد الاستيتس دي بيديها لي هنا، وباخدها بطلعها عن طريق البانل. تمام. لكن الديتكتور نفسه ده لا، هو واصل من البانل مباشره، البانل ارياه وعارفه ان ده ديتكتور اسمه كذا، وبتسنس اذا كانت الامبير عالي عنده ولا واطي، ولا في فولت في كذا، في اي ترابل في اي شيء. لكن هنا المونيتور لا، المونيتور هو الاستيتس اللي انا او الحاجات اللي انا ببعتها له من كنترول البانل بتاعه الاير سامبلنج هو اللي بياخدها. يعني بقول له دي اسمها فوق اسمها الارم، يبقى اسمه الارم، اسمه سوبرفايزر يبقى اسمه سوبرفايزر. تمام. لكن هو نفسه اللوحه ما بيديتكش اي حاجه. طيب. ديت مكونات ادي السي بي يو عامه بتاع اللوحه اللي هي الفار الارم، بيبقى ادي الشاشه بتاعتي. تمام. وهنا دي مجموعه من الليدات عندي بتبين لي برضو هنا بعض الحاجات، ان مثلا دي زون واحد دي زون اثنين، لان برضو اللوب ممكن اقسمه زونات بس سوفت وير. يعني اللوب ده مثلا واخد الدور الارضي، الدور الارضي فيه مثلا اربع او خمس او ست مناطق، فبقسمهم زون واحد زون اثنين زون ثلاثه زون اربعه زون خمسه زون سته، بس سوفت وير. لكن اللوب هو كله لوب واحد. تمام. فدي بس بتديني بعض الحاجات. وبرضه ممكن ابرمج ديت مثلا ده في حاله مثلا الاير سامبلنج جاي يديني هنا، في حاله مثلا البامب روم مثلا فيها مشكله يديني مثلا، بحيث دي مختصرات للايه، بالاضافه ان الشاشه بتديني كل شيء. هنا التليفون ده اللي لسه بنتكلم عليه، ده اللي بنعمل بيه نداء. اما التليفون دوت ده اللي بنتكلم بيه بتوع الدفاع المدني، اللي هو بيمسك الوحده هنا، وفي وحده مع الراجل بتاع الاطفاء وبيتحرك بيها في كل الادوار، بيكلم الوحده دي. بيبقى من التحدث من النقطه دي لنقطه الراجل اللي موجود في الدور وفي الاماكن اللي موجود عليها. تمام. تمام. ديت، اما الوحده دي وحده حاجه اسمها الفويس ايفاكيويشن. الفويس ايفاكيويشن ده لو في فولس الارم حصل ولا اي شيء، ما بخليش الناس بوجه رساله للناس عن طريق السماعات: يا جماعه ده فولس الارم، ما فيش اي حاجه، اقعدوا مكانكم تاني ما فيش مشكله. او لا يا جماعه ابتدوا تتحركوا دلوقتي، لا في مشكله ما، او في حريق في الدور الطابق كذا. فبراجع التوجه مثلا السلالم، براجع التوجه مثلا الاماكن ديت، بحيث ان هم يبتدوا يعملوا عمليه الاخلاء، لان انا مش هطلع اكلمهم واحد واحد. السماعات موجوده، وابتدي اقول لهم اللي مثلا في الدور الاول يتوجه دلوقتي، الدور الثاني ينتظر، الدور بالذات زي ما قلت لكم دلوقتي مع الهاي رايزر بيلدينج الموضوع ده يعني اساسي وضروري، وفي مشكله كبيره جدا. لان الناس لو تكدست على السلالم هي اصلا ممكن تموت او ممكن يحصل لها حاجه، وهم اصلا بيعملوا عمليه اخلاء، ومحدش تتضرر من الحريق نفسه، بس التضرر كله اساسا من التدافع بتاع الناس اللي على السلالم.
فانا بوجه بس الناس دلوقتي، بوجه لهم رسائل مثلا هنبدا مثلا من الدور الرابع او الدور الثالث ينزل، وبعد كده الدور الرابع، وبعد كده الدور الخامس، وهكذا، او العكس، او حسب دور الحريق فين. ممكن يكون الدور الحريق في الرابع، فانا مثلا هنزل الناس اللي تحت في الادوار ديت، وبعد كده هفصل دي بزونه، وبعد كده انزل الناس اللي موجوده في الدمج من سلالم من اماكن تانية، ما يتوجهش للسلم ده لان السلم ده عليه حريق، فهوجهه من سلم تاني. فمثلا لو عندنا مخرجين هروب، هقول لهم لا، الجماعه اللي في الدور الرابع ده يتوجهوا للسلم اللي هو مثلا في الشمالي او الجنوبي، بحيث انهم ينزلوا منه ويبتعدوا عن السلم اللي فيه الايه، المخرج اللي فيه الحريق. طيب، دي برضو دي شكل برضو للليد سيستم بتاع السيستم بتاع الكنترول بانل نفسها، مثلا بيدينا الاي سي باور، ولو في الارم ده الليد بتاع الالارم، او السوبرفايزري، او الترابل، او الفولت. تمام. وده مفتاح هنا للتيست، بحيث انا بعمل تيست لكل اللمبات اللي موجوده بشوف فيها. ده هنا الريست، لما باجي اعمل ريست، لما اللوحه بتحصل فيها الارم، لازم بعد ما اصلح الالارم بعمل ريست، لازم ارجع اللوحه اعمل لها ريست عشان ترجع لطبيعتها تاني. هنا الالارم سايلنت، لما بيحصل الارم الجراس كلها بتضرب، فاول حاجه انا بعملها ايه؟ لو انا متاكد ان الالارم يعني ده مش حقيقي وبتاع، بعمل الارم سايلنت، يعني بسكت الاجراس بس، بسكت الاجراس بس، ما بعملش حاجه. لكن الالارم هو على ديتكتور شغال، واللوحه عماله بتنور وعماله تديني الارم، لكن سكت الاجراس اللي موجوده في المبنى بس، عملت لها سايلنت لحين ما اشوف الوضع ايه. الدريل ده اللي هو عمليه الاخلاء نفسها. يعني انا دلوقتي لو لا في مشكله وان الناس مثلا ما سمعتش، لا ده انا، او مثلا عندي انا مشكله وشايفها بعينيا والالارم ما ضربش، انا بروح على الدريل دي واضرب، بيضرب كل الاجراس اللي موجوده في المبنى، بحيث ان الناس تتنبه للايه، للحريق، وتبتدي انها تاخد وضعها. ده يعني ده بالظبط اللي هو اللي بنتكلم على الارم اوديو اللي احنا بنتكلم فيه، اللي هو عمليه ان انا اوجه ازاي اوديو من خلال لوحه الفرق الارم للمبنى والسماعات. هنا في سورس، السورس عندي ده اللي هو يا اما بري ريكوردد مسج، بحط رساله مسجله في حاله الاخلاء، او وكمان ان انا بتكلم بالميكروفون. يعني في حاله الاخلاء في رساله مسجله، يا جماعه دلوقتي مثلا حريق انتبهوا مثلا كذا، او الاخلاء، او ان حد بيطلع بيتكلم ويقول لهم يا جماعه دلوقتي فرصه الارم ومحدش يتحرك. السورس ده انا بعمل له عمليه تكبير بامبليفاير اوديو هنا موجود، تكبير للصوت، وبعد كده ببتدي ان انا اوزعه على مجموعه السماعات اللي موجوده عندي هنا في المبنى. السماعات دي بتتوزع ازاي؟ دي برضو لها وضع تاني، بتتوزع على السلالم طبعا، بتتوزع على الاماكن اللي فيها الناس كلها، الكوريدور، الاماكن البابليك اريا، بحيث ان الناس تسمع الصوت وتبتدي انها تمشي مع التعليمات اللي هي موجوده في الايه، في اللي هتتوجه لها من خلال الايه، الراجل اللي بينادي، او من خلال رساله الاخلاء. تمام. برضو احنا كنا اتكلمنا دلوقتي على الفاير فايتر تليفون سيركت. الفاير فايتر اللي احنا اتكلمنا عليه دلوقتي من شويه، هو ده اللي هو ده الجاك اللي كنت لكم عليه. ده الجاك. الراجل بيجي يحط وحده التليفون ديت هنا عنده، جاك التليفون، هو مش تليفون زي التليفون التاني، هو وحده سماعه بس، وبيكلم وحده الكنترول الرئيسيه اللي فيها وحده عده التليفون برضو اللي هي زيها، بحيث ان الراجل ده مثلا في الدور الاول، في الدور الثاني، في الدور الثالث، الراجل بتاع الاطفاء بيطلع بيقول له اه تمام، لا في هنا حريق، لا ما فيش حريق، لا هنا تمام في حريق، ما فيش حريق. فالوحده دي بيبقى لها كارت مخصوص هنا لوحده. تمام. الكارت ده اللي اسمه اس سي ام، بيطلع بيتحط عليه مجموعه من الفاير فايتر، الفاير ايه، تليفون جاك، ونفس ده الكلام برضو بيتحط عليه مجموعه منه، وهكذا للنكست ديفايس، كل واحد من دول بيشيل مجموعه منهم، بحيث ان انا مثلا عندي هاي رايزر بيلدينج، طبعا اماكنها برضه هنتكلم في اماكنها بعدين. اماكنها انا مثلا عندي ده اساسي بيتحط على في مخارج جنب الاليفيتور، لان دي مخرج طوارئ، ان انا يعني لازم توجه المخرج الطوارئ هيتكلم من خلاله، لانه ممكن يعمل اخلاء للناس، او الناس لان الاليفيتور بينزل، فالراجل بتاع الاطفاء بيتحرك من خلال الاليفيتور نفسه، ويبتدي يطلع كل دور وبيدي التعليمات بتاعته. وكمان السلالم، لان هو السلالم برضه لازم هي الاساسي، هي السلالم في حاله الايه، في حاله الاخلاء، لان ده ما بيستخدمش الا لما يكون خلاص بقى الراجل بتاع لا في حريق وشغال، والناس جت بتاعه الاطفاء والدفاع المدني بيتكلموا، هم اللي بيستخدموه، مش الاشخاص العاديه اللي عماله بتتكلم منه. تمام. بيطلعوا برضه بيتكلموا منه عندي، بس بغرفه برضه، غرفه المحاولات والحاجات دي كلها بيتحط فيها واحد برضه، بحيث انه ممكن يقول له لا افصل الكهرباء، طب افصل الجنريتور عشان خاطر ما يكونش مثلا في شورت سيركت، او يكون في مثلا كهرباء، فالمهم الكهرباء لو الحريق في غرفه الكهرباء مثلا، فبيفصل اللوحه افضل، بحيث انها ما تزودش الموضوع اكتر. فبيتحط في بعض اماكن طبقا للستاندر. يعني من على سبيل المثال زي ما قلت لكم، بتتحط في الاليفيتور، في الاليفيتور نفسه جوه الاليفيتور، وفي اللوبي بتاع الاليفيتور، وفي السلالم مخارج السلالم، وفي غرفه مثلا الترمبات اللي هي بتاعت الفاير بامب، وفي بعض غرف الايه الستاند باي والامرجنسي بتاعت الايه الباور ستيشن بس. تمام.
ده مثال بيتكلم على كلوحه ماستر. يعني انا دلوقتي عندي سايت كبير جدا، عندي مجموعه مباني كتير جدا، او عندي مثلا زي مول كبير. تمام. هل دلوقتي انا عندي فيه لوحه فاير الارم واحده لا تكفي؟ لوحه فاير الارم واحده لا تكفي، لان لوحه الفاير الارم دي مثلا عليها 8 لوب، كل لوب منهم بيشيل مثلا 125 ديتكتور. فانا عندي مثلا لو بنتكلم في 10 لوب عندي 1000 وكسر. طب انا عندي اكتر من كده بكتير، او عندي مباني متفرقه. يعني مثلا عندي زي مثلا مبنى كليه الهندسه مثلا. مبنى كليه الهندسه مثلا في مجموعه مباني، مش كلهم جنب بعض، مبنى هنا ومبنى هنا ومبنى هنا ومبنى هنا، فكل واحد فيهم بيتحط فيه لوحه كنترول فاير الارم كنترول بانل. طيب، وبعمل برضو بنظام ايه؟ بعمل واحده ماستر والباقي كله سليف، وكل واحده من دول ده في مبنى وده في مبنى وده في مبنى وده في مبنى وهكذا. كل واحده شايله مبنى لحالها وشغاله ستاند الون بالمبنى. بس هنا كمان بتروح باعته كل الداتا بتاعتها ديت لمين؟ للوحه الماستر دي. يعني لوحه الماستر دي بيجي لها ان في الارم في المبنى اسمه كذا، في الدور الكذا، والديتكتور اسمه كذا، فكلهم يتصلوا عن طريق شبكه واحده. تمام. يعني انا من لوحه الماستر دي كان انا عندي ماستر كنترول روم، زي مثلا الجامعات والناس اللي برضو شغاله في الجامعات، بيبقى عندي مكان كبير فيه الكوماند، فيه لوحه الفرق الارم الرئيسيه، ومجموعه بقى مباني، دي كليه كذا ودي كليه كذا ودي كليه كذا، كل واحده فيهم اللي فيها لوحه فرق الارم كنترول البانل بتاعها، وفيها ديتكتورز بتاعها، وفي كل التشغيل بتاعها كامل، وهي شغاله ستاند الون ومربوطه في الاخر مع السليف هنا اصلا عندي. تمام. السليف هي سليف، وبربطها كلها على الماستر. ومن خلال انا بقى مش هلف انا على كل، يعني الراجل بتاع الصيانه مش هيقعد يلف على كل الناس دي، لا هو قاعد عنده الماستر كنترول بانل، وبيقدر يشوف من خلالها كل المباني او كل السليف كنترول بانل اللي موجوده في السايت بتاعه، سواء بقى مبنى كبير سواء. برضه عندي مثلا مثال ان لو في عندي هاي رايزر بيلدينج برضه في بره كبير شويه. يعني مثلا بنتكلم في عندي هاي رايزر بيلدينج 70 دور. 70 دور انا استحالة مش هحط فيهم لوحه يعني مش هحط فيهم لوحه فار الارم واحده ولا اثنين ولا ثلاثه ولا 10. ببتدي امشي مثلا كل دور مثلا بلوب. فانا متخيل دلوقتي كل دور بلوب انا عندي كام لوب؟ عندي 70 لوب. طبعا اللوحه بتشيل قد ايه؟ يعني ماكسيمم كام؟ 10 لوب، ولازم اكثف فيها كمان سبير، يعني بحط مثلا 8 لوب واسيب 2 سبير. يعني محتاج مش على الاقل مش مثلا حوالي 12 لوحه فار الارم. تمام. فمش واحده ولا اثنين ولا ثلاثه ولا اربعه. غير كمان ان ساعات بيكون اللوحه بعيده، فما اقدرش امشي بكابل الديتكتور نفسه من مبنى لمبنى لمبنى لمبنى. فبيبقى افضل حل عندي انا بحط كنترول بانل في كل مبنى، وبمشي بالكابل فايبر ما بينهم وبين بعض، لان كابلات الفايبر بتمشي معايا مسافات كبيره جدا عن كابلات الكبر اللي هي ما بين الديتكتور وما بين الايه لوحه الايه الفرق الارم كنترول بانل. ففي حاله هنا انا عندي الكبر هنا بيمشي معايا 1.2 كيلو متر ما بين البانل والبانل، ما بين اللوب كله يعني. تمام. بيمشي 1.2 كيلو متر، او ان انا لو ما لقيت مسافات اكبر من كده بمشي بكابل فايبر. تمام. يعني احيانا كابل فايبر بيوصلني ل 15 و20 كيلو. انا متخيل دلوقتي الرينج ده كله معايا 15 و20 كيلو في مباني فعلا، وفي سايتس بتبقى بنضطر كمان مش نعمل لوب واحد بنعمل تو لوب كمان، يعني واحد من ده وكمان واحد من ده، وبعدين بنربط ما بينهم. ليه؟ عدد المباني كتير جدا، والاطوال والمسافات اللي موجوده المساحه الافقيه كبيره جدا. طيب، هنا الديتكشن لاين بتاعي هنا زي ما اتفقنا اهوت، ادي اللوب بتاعي، ادي ديتكتور. تمام. ورايح في الاخر، وعندي راجع هنا بالايه، رايح وراجع. تمام. عندي في اتجاه بيروح في اتجاه وبيرجع عندي في الاتجاه التاني. ده عندي ده اسمه كلاس A. يعني في عندي برضو لما نخش نتطرق في موضوع الكود، في حاجه اسمها كلاس A وكلاس N وكلاس دي. في اكتر من كلاس موجود في كلاس التوصيل، كل كلاس منهم بيقول لك ده مثلا الكلاس دي نقطه لنقطه، بوينت تو بوينت. الكلاس A زي ما انتم شايفينه كده رايح وراجع. في كلاس اكس يقول لك لا ده رايح ونقف عند نقطه تانية وراجع من شكل تاني. فكل كلاس منهم هناخده بعد كده، كل كلاس فيهم ايه وظيفته وبيستخدم في ايه بالظبط. مش كل الكلاس، مش افضل حاجه فيهم كلاس A ولا افضل حاجه فيهم كلاس N ولا اي شيء. كل كلاس فيهم بقدر ان انا استخدمه في فانكشن معينه بس، مش يعني ايه مش اي يعني مش بستخدم افضل حاجه وخلاص. تمام. عندي مثلا هنا الكلاس ده مثلا لو حصل فيه اوبن اهو، ده الاوبن اللي موجود عندي. تمام. فبيشتغل من الاتجاه التاني، ما احنا قلنا لو عندي لوب رايح وراجع، لو حصل اوبن في اتجاه بيبتدي يكمل من الاتجاه التاني.
نفس الكلام هنا موضوع الشورت. الشورت هنا بيعمل ايه؟ خلاص الشورت هنا بيفصل ما قبله، خلاص ما بشوفش اللي بعد كده، بشوف اللي موجود هنا ما بين الشورت وعند الشورت خلاص. ففي بعد كده بنحط حاجه اسمها، يعني في حاجه اسمها بعد كده فولت ايزوليتور. الفولت ايزوليتور ده لما بيتحط هنا، لو حصل حتى شورت سيركت بيفصل بس الديتكتور، او بيفصل المنطقه اللي هي فيها الشورت بس، وبيسيب بقيه اللوب كله شغال. فبرضو دي في حاجه اسمها كلاس اكس. كلاس ان ده بيبقى فيه فولت ايزوليتور موجود على كل ديتكتور من الديتكتورز دي. فحتى لو حصل شورت سيركت هنا هو ما بيفصلش ما بعد، بيروح جاي فاصل الديتكتور ده بس وبيكمل بعد، بيعمل له عمليه جامنج ليه بس فقط لا غير، بيعديه ويكمل. تمام. الحاجات دي طبعا احنا بنتكلم زي ما بنقول، بنتكلم على الفار الارم سيستم كعام، بشكل اوفر فيو، بشكل من فوق قوي شويه. تمام، بنتكلم عليه من فوق شويه. لكن بعد كده الحاجات دي كلها المفروض كل حاجه من ديت لها تفصيله لوحدها، وبنتكلم بالتفصيل كلاس ان بيعمل ايه، وكلاس اكس، والكلاس دي. بس احنا الاول بنسمع بس، ده في هنا ده اسمه الكلاس ايه، بعد كده نشوف بقى بالتفصيل هو ايه الكلاس ايه. تمام. ده برضو اللي هو الموديولز ده اللي احنا كنا بنتكلم دلوقتي على موضوع اللي هو مونيتور موديول. المونيتور موديول اللي قلنا دلوقتي بيشتغل بيعمل ايه المونيتور موديول دلوقتي؟ احنا قلنا بحط عليه مثلا الاستيتس بتاع الجهاز دكتور، الاستيتس بتاعت الاير سامبلنج، باخد منه الاير سامبلنج ايه، هو دلوقتي في الارم ولا ما فيهوش الارم. فباخد المونيتور باخدهم على النقطتين دول، وده جزء من اللوب، وبالتالي بيدي لللوب ان لا اهو ده الديتكشن سيركت اهو، ان دلوقتي في عندي حاجه، وده اللوب بتاعي، ده اللوب بتاعي. وده النقطه الثانيه، الجزء الثاني ده اللي هو انا دلوقتي انا اكتشفت ان الباب اتفتح، اكتشفت ان الاير سامبلنج جاب، اكتشفت ان الجاز ديتكتور جاب. فبيحط نقطتين هنا وباخدهم منه وبروح اقول له ده بتاع الاير سامبلنج، ده بتاع كذا، ده بتاع كذا، ده لك اكتر من حاجه، للفاير بامب لاي شيء. طيب، في عندي برضو ال عندي جزء هنا برضو بتاع الكنترول موديول. ده الايزوليتور، ده الريلي موديول، والكنترول موديول هنا. الكنترول موديول هو عكس المونيتور موديول. يعني ايه؟ يعني انا بدي كنترول لحاجه، هو على اللوب وانا بعمل كنترول في حاجه. بمعنى ايه؟ كان في باشمهندس منطقي قال لك دلوقتي انا عايز، هو ايه الانترفيس بينه وبين الاكسس كنترول؟ الانترفيس بينك وبين الاكسس كنترول ان انت في حاله الحريق، ان انت بتفتح كل الابواب. فلو في باب مقفول باكسس كنترول المفروض ان انا افتح الباب ده، اجباري لازم افتحه. ليه؟ لان ده حاله حريق. لو حد محبوس جوه ومش عارف يفتح بالكارت، او مش عارف يفتح الباب نفسه، او اللوك قفل عليه، هيموت. فانا بعمل ايه؟ بروح انا بالكنترول موديول ده، بروح على لوحه الاكسس كنترول بقول له افتح الباب اجباري. فده الانترفيس مع الاكسس كنترول. كذلك برضو مع اكتر من حاجه تانية. يعني ده مش بس يعني مثلا هنا احيانا بحط عليه سراين، يعني احيانا بحط على ده نفسه سرينه في مكان معين، احيانا بعمل بيه اي اكشن تاني، ممكن اعمل اي كنترول انت بتعمل بيه اي اكشن انت ممكن انت عايز ايه تعمله من خلال الكنترول موديول بتاعنا. تمام. ممكن افتح بيه دمبر فاير، ممكن اقفل بيه حاجه، بوقف بيه لوحه الايه، بوقف بيه مكنه التكييف. لان مكنه التكييف في حاله الحريق لو الهواء شغال، لو الهواء ما زال شغال عندي، فهيعمل ايه؟ هينقل الدخان من منطقه ما فيهاش حريق لمنطقه، المنطقه فيها حريق لمنطقه ما فيهاش حريق. وبالتالي هيعمل لي مشكله اكبر، لان مثلا حصل حريق والاي اتش يو شغاله، اللي هي مكنه التكييف شغال، ايه اللي هيحصل؟ الزونه بتاعت الاي اتش يو ديت فيها حريق. طيب وانا سبتها شغاله، ايه اللي هيحصل؟ ال ال هتنقل الدخان من المنطقه اللي ما فيهاش حريق المنطقه اللي فيها حريق لمنطقه ما فيهاش حريق، فهتعمل لي مشكله اكبر اصلا، هتنشر لي الدخان في المنطقه كلها. وبالتالي الناس اللي هم ممكن يكون عندهم اي حاجه اصلا، ولا عندهم حريق ولا عندهم دخان، يتنقل لهم الدخان، وممكن يحصل لهم ناس تتوفى لا قدر الله بسبب ان هو اتحصل له عمليه اتخنق من الايه، من الدخان الموجود عنده. تمام. الريلي كنترول موديول نفس الكلام، بس ده واحد بيطلع فولت والتاني بيطلع فري كونتاكت. بس فري كونتاكت ان انا بعمل ده بالريلي اهوت، بيطلع فري كونتاكت، بيعمل اوبن لحاجه او شورت لحاجه. اما التاني فبيطلع فولت بس معين من الكنترول موديول بتاعه. الايزوليتور موديول ده لسه كنا بنتكلم عليه دلوقتي. الايزوليتور ده بيعمل ايه؟ بيعمل ايزوليت. يعني انا دلوقتي لما بحطه على الديتكتور او على كل مجموعه ديتكتور، لو حصل شورت سيركت هو بيعمل ايه؟ بيلغي النقطه الجزء الصغير ده وبيكمل بقيه اللوب عادي بس. يعني بيعمل ايزوليت للمنطقه اللي حصل فيها الشورت سيركت. فمثلا هنا ساعات بنعمل له مثلا ريكومنديشن وتحط كل 25 ديفايس. تمام.
وفي ناس بتحطها كل ديفايس. فدلوقتي عندي لو حصل مشكله في الديتكتور ده، او حصل في المجموعه اللي قبل الايزوليتور، هو بيفصل المنطقه ديت وبيكمل بقيه اللوب عادي شغال. فبيفصل بس المنطقه اللي ما بين الايزوليتور اللي حصل فيها المشكله والمنطقه اللي بعدها بتبقى شغاله. تمام. فعشان كده ده حتى في معظم المباني لما بنكون مثلا ماشيين بلوب وداخلين مثلا على مجموعه مباني صغيره، بحط ايزوليتور قبل المبنى وبعد المبنى. يعني مثلا لما مغذي لوب عندي مجموعه مثلا مباني صغيره خالص، او مثلا غرف صغيره جنب بعضها، زي مثلا غرفه كهرباء، يعني مثلا بس يكونوا خارجيه مش داخل المبنى. يعني مثلا باور ستيشن جنبها، باور ستيشن جنبها، ترانسفورمر جنبها، غرفه جنريتور، كل مبنى لوحده جنب بعض. فانا دلوقتي الافضل بالنسبه لي ان انا بخش في دخله المبنى بالايزوليتور وبخرج منها بايزوليتور، بخش بايزوليتور وبخرج منها بايزوليتور. ليه؟ لان لو حصل مشكله في المبنى نفسه ما اضطرش ان انا افصل الايه، ما اضطرش ان انا افصل كل اللوب، او يحصل مشكله في اللوب نفسه. فبفصل بس الجزء اللي حصل فيه الايه، المشكله، الشورت سيركت ده. تمام. طيب هنتكلم بعد كده على المانوال كول بوينت اللي هي البريك جلاس. اكيد كلنا شاف البريك جلاس. البريك جلاس ده اساسا ده اللي هو مانوال بول ستيشن. يعني انا دلوقتي لو انا ماشي وبص لقيت فيه حريق، فخلاص وديتكتور ما ضربش، انا بروح جاي بعمل بول او بكسر الازاز ده واروح جاي ايه، عامل الارم. طيب او اماكن تواجده فين البريك جلاس ده؟ المفروض البريك جلاس ده ما يبقاش ابعد من 1.5 متر عن الباب الخروج. يعني البريك جلاس ده بيبقى دايما لازق جنب باب الخروج. ليه؟ لان انت في حاله الحريق اكيد ما بتدورش هو البريك جلاس فين. انت بتدور اول شيء عندك عشان تنجح ان انت بتدور على مخرج ليك انت اصلا، مش مخرج مش انت بتدور على البريك جلاس فين عشان تضربه، لا، انت بتدور في هو بين باب الخروج عشان تجري منه وتهرب. فوانت في طريقك لباب الخروج خلاص، انت قربت، انت واقف على الباب قربت تطلع، خلاص انت اطمنت خلاص اوريدي. فساعتها انت ممكن تفكر وبسهوله ان انت تلاقي البريك جلاس فتضربه وتمشي، لانك انت وجدت حريق موجود وما كنتش حد مثلا شاف الالارم. فانا في الحاله دي لا، انا هاجري الاول على باب الخروج، وبعد كده هلاقي ساعتها هناك البريك جلاس، فهو هيبقى في طريقك مش هتدور عليه. تمام، هيبقى في طريقك مش هتدور عليه. طيب برضو هنا في بعض الحاجات الستاندر بيقولها، هو ارتفاع البريك جلاس ده قد ايه من الارض. فهنا الستاندر عندي من متر و7 سنتي لمتر 22 سنتي. ده من متر و7 سنتي لمتر 22 سنتي، ده من الارض. تمام. ده برضو دي حاجات الستاندر، يعني لا يبقى اقل من كده في الارتفاع ولا اعلى من كده في الارتفاع، عشان يبقى في متناول في كل الناس. برضو هنا برضو الستاندر بيتكلم هنا، بيقول لك ان الترافل دينسست او النقطه، يعني من نقطه اي واحد يهرب لغايه باب الهروب ده، تمام، لا تتعدى 61 متر. تمام. يعني الترافل ديستانس، انت من عند نقطه من مكانك دلوقتي لنقطه الهروب بتاعتك اللي هي لغايه ما اوصل عندها، اللي هي المفروض باب الخروج اللي هو عنده الفار الارم بوكس ده، لا تتعدى ال 61 متر هوريزونتال. طيب في نقطة تانية بيقول لك ايه، طب انا لو رحت دلوقتي لقيت مجموعة ابواب هروب، يعني ايه؟ لقيت باب الهروب ده كبير، يعني حاجة كده كبيرة في الاتجاهين، مجموعة زي مثلا دخلت الاوتيلات والفنادق ما بيعملش باب واحد، بيعمل مجموعة ابواب. طيب في الحالة دي بيقول برضو ان لو الابواب دي تعدى عرضها 12 متر، فبضطر ان انا احط واحد يعني بريك جلاس يمين وبريك جلاس شمال. ليه؟ لان الراجل اللي بيهرب ده برضو هو راح عند الباب اوكي، بس يعني قدامه 12 متر تاني عشان يروح يضرب البريك جلاس اللي في اليمه التانيه، ما هو لا مش هيروح هناك، هيجري الاول وخلاص مش هيضرب بريك جلاس. فانت هتجعل له تحط له واحد يمين وواحد شمال، واحد عند كل اتجاه، بحيث ان لو راجل جه هرب من النقطه دي، هيضرب، هيلاقي البريك جلاس قدامه، جه يخرج من النقطه دي هيلاقي البريك جلاس قدامه. تمام. هنا برضو في بعض الحاجات اللي هي الديتكتور اللي احنا بنقول عليها، اللي هي المفروض الديتكتور مثلا ان هو برضو قلنا قبل كده ان هو ما يكونش في مكان فيه داستي او ديرتي اريا، يعني ما بحطش في مكان اتربه، لان كل شيء يعمل لي فولت الارم. ده عامه لاي ديتكتور يعني، كل شيء هيديني فولس الارم. ليه؟ في تراب كتير، وفي اماكن مثلا فيها يعني اتربه، لا ما ينفعش ان انا ايه، ما ينفعش اركبه. وبرده الاوت دور ما ينفعش اركب ديتكتور اوت دور، زي الباشمهندس اللي اتكلمنا المره اللي فاتت قال لك حطه جنبه ترانسفورمر اوت دور، ويدي كل شويه بيدي فولس الارم، ولازم يدي فولس الارم. هو اصلا ما ينفعش يبقى اوت دور. الاوت دور زي ما قلنا دلوقتي في انواع تانية من الديتكتور هي معدل انها تشتغل اوت دور، لكن ده الديتكتور العادي، السموك والهيت، الحاجات اللي انتم شايفينها ديت دي ما بتشتغلش اوت دور.
تمام. برضو نفس الكلام قلنا برضو ان ما تكونش في منطقه فيها ميه او هيوميديتي عاليه، عشان لو زادت الهيوميديتي عن 93% برضو مش هيشتغل. فما يكونش جوه شاور، او جوه مثلا في حمام سباحه وانا حاطط فوق الحمام السباحه ده ديتكتور، هديتكت ايه؟ الرطوبه بتطلع، فمش هيشتغل برضو. برضو عندي في الهوت، الكولد والهوت انفايرمنت، يعني ما يكونش، احنا اتفقنا قبل كده ان الاوبريشن بتاع الديتكتور ده ما يتعداش 38 درجه مئويه، يعني درجه حراره الروم ما تتعداش 38، لو تعدت ال 38 مش هيشتغل. طب الكولد نفس الكلام، احنا قلنا اقل من زيرو ما ينفعش، يعني ما اقدرش احطه جوه فريزر. طيب اماكن انتوا مش عارفين، في اماكن اللي هي فيها المطابخ والحاجات دي فيها فريزر. طيب انا برضو عايز اراقب الحاجات دي، او المكان ده فريزر كبير جدا وفي يعني بيبقى حجم مثلا غرف. طب انا عايز اعمل يبقى في انواع تانية من الديتكتور هتراقبه مثلا، بس يبقى عندي مثلا في الاير سامبلنج اقدر احطه ساعتها فيه. ليه الاير سامبلنج نفسه؟ لوحه البانل نفسها هتبقى بره، وهتبقى بس المواسير بس هي اللي موجوده جوه، فالمواسير مش هتتاثر عندي باي شيء، هي بتسحب الهواء من جوه وبتروح للوحه بره، فاللوحه نفسها مش هي جوه الكولد اريا. لكن الديتكتور ساعتها انا لو حطيته هيبقى هو اللي نفسه هو اللي جوه الكولد اريا، فمش هينفع. فانا مثلا عندي من الحاجات اللي هي الاير سامبلنج ده ان انا اقدر استخدمه في الفريزر، بقدر ان استخدمه في الحاجات اللي هي اقل ماينس ديجري. ليه؟ لان هو اللوحه نفسها بره، فخلاص الاوبريشن بتاعها عادي جدا في درجات الحراره التشغيل الطبيعي. اما المواسير بس هي اللي جوه، والمواسير مش هتاثر عندي باي حاجه. بنتكلم برضو هنا برضو انها لازم تكون الديتكتور ده بعيد عن اللايتنج بحوالي 30 سم. ليه بعيد عن الديتكتور 30 سم؟ عشان الانترفيرنس بالذات عن الفلورسنت بتاع، انت عارف الترانسفورمر بيعمل انترفيرنس مع اي اجهزه الكترونيه. تمام. وكذلك برضو ان انا ما اكونش قريب برضو منها من اي برضو حاجه تانية بتطلع حراره عاليه، لان انتوا عارفين اللايتنج بيطلع حراره عاليه، الكشافات بتطلع حراره عاليه، فممكن توهمني اساسا ان هي فيها هيت ديتكشن وهي ما فيهاش هيت ديتكشن اصلا. ليه؟ جنبها بالظبط، لو انتوا قربتوا من اللمبات بالذات الكشافات الكبيره بتلاقي درجه الحراره جنبها بالظبط عاليه. تمام. فبرضه ما ينفعش احط جنبها. برضه نفس الكلام جنب مخارج الهواء، ما اقدرش برضه احطها جنب مخارج الهواء بتاعت التكييف، لازم ابعد حوالي 90 سم منها. ليه؟ لان الهواء لو طلع عندي امرين من الامر، عندي مشكلتين. اول مشكله ان مخرج التكييف اول ما بيشتغل ممكن يطلع تراب، فبالتالي هيديني فولت على طول ان الديتكتور ده عايز يتنضف. تاني حاجه ان لو في دخان طلع والهواء ده بيضرب في الديتكتور، الدخان هيبعد الهواء هيبعد الدخان، وده اللي احنا قلنا عليه. ان انا دلوقتي ان انا ما اروحش المنطقه ان الدخان ما يعرفش يوصل لها، الدخان بدل ما يطلع راسي هيمشي افقي. فانا دلوقتي لو في هواء مسلط على الديتكتور من المخرج بتاع التكييف، الهواء بتاع التكييف، تمام، فالدخان هيوصل له ازاي؟ كانك انت جايب بلور وضربه فيه، وفي دخان هيقدر يخش عنه؟ مش هيخش. اي حاجه هتيجي يمته انها المفروض هتمشي في الاتجاه الثاني، وبالتالي هو مش هيقدر يقوم بوظيفته اساسا لانه ما جالوش اساسا دخان. تمام، ما جالوش، ما وصلوش الدخان عشان يديتكت اي حاجه. طيب بنتكلم بقى على النوتيفيكيشن، الاجراس برضو. عندنا البيل والهورن. البيل اللي انتوا عارفين اللي هو البيل ده اللي هو بيبقى فيه زي الجرس بتاع زمان، بيبقى فيه موتور صغير ويبتدي ان هو يضرب في الجزء الحديد ده فبيدي بيل. وده اللي هو الهورن بقى اللي هو فيه سماعه وبيطلع صوت الايه، السبيكر، السماعه العاديه اللي هي الهورن او الالارم العادي. برضو هنا الكود برضو ليه مواصفات معينه، ان ارتفاع برضو ارتفاع السبيكر ده عن الارض بيبقى حوالي 2 متر 30، ما يقلش عن 2 متر 30. تمام. طيب لو انا عندي السقف مثلا 2 متر او 2 متر 30 هعمل ايه؟ بنزل عنه 15 سم. تمام، بنزل عنه 15 سم. لكن لو هو اعلى من 2 متر 30 خلاص، يعني اعلى، يعني المفروض عندي يكون السقف مثلا لو انا عايز اعلقه على 2 متر 30 يكون السقف عندي 245. تمام. لو عندي بقى السقف 3 متر 4 متر خلاص 2 متر 30 ده مينيمم بالنسبه لي، ما اقلش عنها. اقل عنها امتى؟ لو انا بالنسبه لي ان السقف مثلا هو عباره عن 2 متر 30، فكده هلزقه في السقف فوق؟ لا مش هينفع، لان الانجل بتاعت السماعه او الستروب نفسه مش هتديني الكفاءه بتاعتها اللي المفروض مصممه عليها. ده الستروب. الستروب ده بيطلع اضاءه، ده بس بيطلع الاضاءه عشان خاطر ان الناس تشوفها في حاله الايه، في حاله الحريق. يعني الناس دلوقتي بتشوف الاضاءه ديت لو ما سمعتش الصوت. برضو ده برضو موجود برضو للناس اللي هم الصم والبكم، ان هو لو ما سمعش الصوت نفسه بيقدر يشوف الاضاءه. تمام. فبتلاقي انت معظم الحاجات كلها، معظم الفرق الارم سيستم راكب فيه الاثنين، او هما الاثنين متجمعين في حاجه واحده، يعني بنحط هنا سبيكر ومع الستروب.
تمام، بيبقى ايه؟ سبيك سايرن ويز ستروب، بتبقى ساعتها اسمها سايرن ويز ستروب. تمام. نفس الكلام برضو الارتفاعات بتاعته، وانه بيبقى برضو ليه متطلبات معينه، انه ما يبعدش مثلا عن الكوريدور باكتر من كذا. دي برضو كلها حاجات بتندرس بعدين يعني. دي الفاير فايتر التليفون اللي احنا كنا متكلمين عليها، دي اللوحه اللي كنا بنتكلم عليها هي ديت بتاعت الفويس ايفاكيويشن. وده الاوديو سورس كارد اللي احنا كنا بنتكلم عليه، اللي هو بيتحط فيه الحاجات ديت، وبيطلع منه الامبليفاير، وبطلع منه على السماعات اللي موجوده عندي. وده الفاير فون كارد اللي هو بتاع الفاير مان تليفون جاك، اللي احنا بنتكلم عليه، اللي هو ده اللي بيركب عليه الجاك هنا في الاخر. وده التليفون اللي ما بيحصل عمليه الاتصال ما بينه وما بين الراجل اللي هو ايه بتاع الايه الدفاع المدني. تمام. آه بنتكلم بعد كده هنا برضو على الحاجه اسمها الترينجل اوف فاير. عندي الاكسجين والهيت والمواد القابله للاشتعال نفسها. دول الثلاث عناصر بتوع الفاير الارم. تمام. طيب انا بس دي نقط بس بسيطه من موضوع حاجه بس بسيطه بنقولها على موضوع الفاير فايتنج هنا نفسنا. اللي هو اللي هي الحاجات الخاصه بالحريق وبيتطفى ازاي. احنا بس القصه معانا هنا مع الفاير فايتر هنا مع الفاير فايتنج، هي موضوع فقط الايه الانترفيز مع الفاير فايتنج اللي هي عمليه السبرينكلر وعمليه الاطفاء. احنا بس بالنسبه لنا احنا هنا كنا بنقول ان احنا هنعمل معاها ايه؟ هنعمل معاها انترفيس. طب هتعمل معاها انترفيس ازاي؟ هي ايه عناصر الفاير فايتنج سيستم؟ الفاير فايتنج سيستم ده فيه بامب، تمام، وفي تانك، وفي المفروض فالفات بتحمي على المواسير بتاعه الفاير فايتنج ديت، وفي السبرينكلر نفسه. هي دي العناصر الاساسيه بتاعه اي حاجات اطفاء. طيب، فانا عندي براقب الفاير بامب زي ما قلنا من شويه دلوقتي، احنا بنعمل مونيتور للفاير بامب. وكمان عندي التانك نفسه بتاع الميه ببتدي اراقبه برضو، عشان ممكن التانك يفضى. اساسا تانك الميه اللي بياخد منه الحريق ممكن نفسه يفضى، فلو جيت اصلا اساسا لو جيت حريق حصلت مش هلاقي ميه اطفي بيها. وفي بعد كده في عندي حاجه اسمها الووتر فلو سويتش، وحاجه اسمها التمبر سويتش. الووتر فلو بيعمل ايه؟ ده الووتر فلو ده ازاي الفاير الارم بيسنس ان في حريق، ان السبرينكلر اشتغل. السبرينكلر يا جماعه بيشتغل اوتوماتيك، لان هو فيه عباره عن زئبق عند درجه حراره معينه. بمجرد ما ان الحراره بتزيد في المكان ده، هو الزئبق لوحده بينكسر والميه بتنزل من السبرينكلر لوحده. طيب، ايه اللي بيحصل ساعتها؟ الميه بتتدفق في المواسير، لان والترومبه بتشتغل عشان تعوض فرق ضغط الميه اللي حصل. لان سيستم الميه بتاع الفاير فايتنج سيستم مقفول، يعني هو مضغوط باستمرار. هو مقفول مثلا على 4 بار، فالسيستم كله مقفول من جميع الجهات. السبرينكلر مقفول والفالفات مفتوحه. يعني بمعنى اخر دلوقتي عامل زي بالظبط عندنا انت قاعد مثلا في مكان فيه ترومبه ميه وفيه حنفيه ميه. طيب، امتى ترومبه الميه تشتغل؟ لما انت تفتح الحنفيه. طب لو الحنفيه دلوقتي الترومبه دلوقتي ظابطه الضغط بالذات عندك دلوقتي على 5 بار او 4 بار وضغطت خلاص الميه. طيب انت ما سحبتش ميه، الترومبه هتشتغل تاني؟ البامب هتشتغل تاني؟ مش هتشتغل. تشتغل ليه؟ مش هتشتغل. فهتشتغل لما انت تعمل ايه اللي يحصل؟ لما انت تفتح الحنفيه، لما يحصل فلو للميه، الضغط هينزل، فالترومبه هتسنس ان في ضغط حصل، فقد في الضغط، هتبتدي تشتغل تاني. فانا في الحته دي انا براقب النقطه دي. براقب ايه؟ براقب البامب لما بتشتغل. طيب، هو السبرينكلر هراقب الفلو ازاي بقى؟ براقب الفلو من هنا ازاي؟ بحط هنا في حاجه اسمها ووتر فلو سويتش موجود عندي، بيسنس لما الفلو يحصل في الميه، بحط عليه مونيتور موديول. ده مجرد ما الفلو بيحصل، الميه بتخش دي الماسوره اهي، ودي الريشه هنا موجوده هنا. لما الميه بتعدي هنا بتزق دي، فبتزقها فبتغير حالتها من اوبن لكلوزد، من كلوزد لاوبن. تمام. وبالتالي بحط هنا مونيتور موديول، وابتدي ان انا اراقب الايه؟ اراقب لوحه الايه؟ اديها للوحه الفرق الارم، اقول له الحق ده في فلو حصل في المبنى. طيب. طيب هنا بقى عندي هنا مثلا زي محبس زي ده، في بعض المحابس بحطها على الفالفات عشان خاطر لما باجي اعمل التيست، بعمل تيست. طيب، فبقفل مثلا الفالف ديت دلوقتي اللي طالع على الدور ده، او بقفل الفالف اللي طالع على الدور ده، وبفضي وبعمل. لازم يكون في مجموعه من المحابس موجوده اساسا عشان ان انا اقدر اختبر او افتح ايه وافتح ايه. ده بتاع الراجل بتاع الميكانيكال اللي هو عاملها. طيب، قدر واحد دلوقتي جه المحبس ده كان مفتوح، واحد جه قفله. طب لما واحد جه قفله دلوقتي، لما جه حصل حريق في المبنى، ماشي،
والسبرينكلر فتح، جه يسحب ميه ما لقاش ميه اصلا. ليه ما لقاش ميه؟ والترومبه ما حستش بحاجه، لان الفالف دي ملان. الفالف دي اتقفلت بفعل فاعل. تمام. ليه؟ ما بقاش في ميه معديه. السبرينكلر اشتغل في الاتجاه ده، تمام، جه يسحب ميه هنا مفيش ميه، ولا الترومبه اصلا حاسه ان في حاجه حصلت اصلا. فانا برضو بحط هنا، بحط حاجه اسمها تمبر سويتش. تمبر سويتش ده انتوا عارفين، ده اللي هو المحبس. بحط على السن بتاع المحبس نفسه، هو مفتوح، لو اي حد حركه بيغير حاله برضه، كأن انا براقب حركه السن بتاع المحبس نفسه. اي حركه فيه بتغير لي حاله التمبر سويتش ده من اوبن لكلوزد او من كلوزد لاوبن. وبالتالي بيطلع لي عندي برضه في لوحه الفرق الارم السوبرفايزر الحق في حد لعب في محبس الايه، في محبس الحريق. فالراجل بيروح يشوف مين اللي لعب، مين اللي فتح او قفل، عشان خاطر يبقى باستمرار ما انتظرش الكارثه لما تحصل وبعد كده اقول ده الميه ما اشتغلتش ليه، ولا الفلو ما حصلش ليه، ولا. فانا دلوقتي انا براقب كل السيستم بلا استثناء. براقب ده عشان لو حد قفل وانا ما اعرفش وتيجي الحريق تحصل، لان الناس مش قاعده اساسا 24 ساعه، او سبرينكلر ضرب جوه غرفه، مين هيحس بيه؟ محدش هيحس بيه غير لو كان السيستم نفسه شغال. تمام. الفلو برضو لما يحصل الحق، ده في فلو عندك، ده في فلو في المبنى، ده في تسريب، ممكن يكون في تسريب، حد ضرب في ليكج موجود في المبنى، حد مثلا في ماسوره بتسرب من ماسوره الحريق، فبرضه يعرف. او لا، ده في فلو بقى جامد، ويعني في مشكله، في سحب حاصل، في حريق موجود، او في حد كسر السبرينكلر ده مثلا بايده او باي شيء، كسر السبرينكلر فنزل ميه، فانت برضه قاعد ومحدش حاسس هو اللي بيحصل اصلا. تمام. فالفرق الارم بيراقب منظومه الفرق الارم، حتى لو ما يعملش فيها كنترول بس بيراقبها على الاقل. يعني الحاجات اللي بيقدر يعمل فيها كنترول بيعمل، واللي بيعمل على اللي ما فيهاش كنترول على الاقل بياخد لها مونيتور او سوبرفايزر بيشوف الاستيتس بتاعتها، عشان خاطر يبقى اوير بكل حاجه. يبقى الراجل اللي قاعد في لوحه قدام الكنترول روم اللي احنا قلنا عند الماستر ده، او عند الكنترول بانل نفسها، مشاهد كل المنظر، شايف كل حاجه عنده، شايف الديتكتور، وشايف اذا كان في فلو حصل، وشايف الترومبه اشتغلت ولا ما اشتغلتش، ولا التانك مليان ميه ولا ما فيش ميه. بالاضافه لشايف ان في الارم حصل، طب في فولت حصل عنده، في اوبن سيركت، في شورت سيركت. مش قاعد بس كده لما تحصل الكارثه ويجي يتصرف ساعتها، مش هيعرف يعمل اي حاجه. تمام. هنا برضو في عندي عندي نوعين من الاطفاء. عندي احنا اتكلمنا دلوقتي على الاطفاء بالميه، في اماكن تانية بيتم اطفاء بالغاز نفسه. ففي عندي برضو في حاجه اسمها الاف ام 200 سلندر بتبقى موجوده، او السي او 2. الناس اللي شغالين في الحاجات دي عارفين الكلام ده كويس، اللي هو بيعمل عمليه اطفاء مثلا لغرف الداتا سنتر، او لغرف مثلا الكهرباء. فبقى ما يقدرش يطفيها بميه، لان الميه ساعتها هتبوظ الدنيا، انت بتتكلم في الكهرباء، فتيجي تطفيها هتبوظ الدنيا اكتر. فبنعمل ايه؟ بتتطفى ببودر. بس باودر ده مش برضه يبقى اوتوماتيك، مش مانوال، مش واحد هيروح مش هيشوف لسه، لا، فيها سيستم جواها، والسيستم ده مربوط على الاسطوانات بتاعه الاف ام 200 مش الميه. تمام. باودر، بمجرد ما بيحصل حريق وخلاص، ده في حريق والدنيا حرقت جوه خلاص، هو بيروح بيضرب الباودر ده بيطفيها، زيه زي السيستم العادي، بس ده اوتوماتيك، بيطفي الايه، بيعمل اخماد للحريق فوري. تمام. طيب انا فين من الليله دي كلها؟ لا، انا بقى عندي برضه بعمل مونيتور على السيستم ده، باخد منه الارم لو في الارم، باخد منه كمان لو انت اوريدي فضيت الغاز باخد منه، وباخد منه برضو لو في فولت، قدر الباور بتاع الباور سبلاي بتاع اللوحه دي مثلا حصل توقف، او البطاريه فضيت، يجي يحصل الارم جوه ومحدش بيروح يبص عليها. طب ده مصيبه سودة. يعني اللوحه انت متخيل انها شغاله اصلا، وهي اصلا ما عندهاش باور اصلا، او البطاريه فيها مشكله. طيب لا، انا برضو براقبها، براقب السيستم ده باستمرار حالته ايه. لا ده رن، لا ده البطاريه ما فيش، ما عندوش اي فولت، ده البطاريه شغاله. بعد كده ده المراقبه اليوميه. طب ده الحق، ده في الارم حصل، ده في فولت حصل، طب اروح اشوف بقى. الحق، ده حد ضرب بتاعه ونزلت على طول الحريق حصل مره واحده، وهي السيستم طفى طفى الدنيا، برضه يبقى عندي اوير بكل حاجه. لان هو ده، الغرفه دي جزء من المبنى، مش جزء بره المبنى ولا حاجه، فهي جزء من المبنى اللي موجود عندي، فلازم انا اكون براقبها، ولازم اقدر ان انا اتحكم فيها وادي الارم واعمل اخلاء لو حصل فيها مشكله والقصص دي كلها. تمام. ده كده انا يعني ايه، ده كان يعني نهايه الايه الانترودكشن اللي موجود عندي. تمام. فانا دلوقتي يعني ايه تقريبا الجزء ده كده انتهى، فانا هندي برضو بس ايه 10 دقايق كده، لو حد عنده سؤال يكتبه او اي شيء، او حد مش فاهم نقطه مثلا معينه ممكن ان هو ايه يقولها يعني، وان احنا نرد عليه فيها. بس هنوقف بقى التسجيل لو انتم حابين،
عشان الجزء ده ايه يعني يبقى ده البرزنتيشن. ونشوف بقى الاسئله دلوقتي لو عندكم اي اسئله.